السلام عليكم، انا رحمة ناجي رجعت لكم فيديو جديد وان شاء الله يعجبكم. هعمل معاكم النهارده الصوص المستردة اللي تبل بيه اللحمه، نتبل بيه الفراخ، نتبل بيه اي حاجه احنا عايزينها. يلا بينا نبدا. الاول هنحتاج حبوب الخردل ديت بتجيبوها من عند اي عطار، بس في حبوب خردل بتبقى غامقه عن كده، لا جيبوا الفتحه ديت بتبقى حلوه، الا التانية بتبقى مره. قولي له عايزه حبوب خردل حلوه وتكون فاتحه زي ما انتم شايفين كده. الاول هحطها في المطحنه واطحنها كويس جدا لغايه ما تقرب بقى اللي هي تطلع الزيوت بتاعتها. حاولوا تطحنوها كويس جدا لغايه ما تبقى ناعمه خالص، ما يبقاش فيها اي كتل، تبقى ناعمه زي ما انتم شايفين كده. انا قستهم طلعوا معايا كوبايه الا ربع، كوبايه الا ربع كده من الخردل دوت. وبعد كده هنحتاج نص كوبايه من الميه، وهنحتاج نص كوبايه من الخل، وهنحتاج كمان معلقة صغيرة من كل حاجة، معلقة صغيرة من الثوم البودر والكركم والملح. هنحط الأول كده في كزرولة أو أي حاجة نحط فيها نص كوباية المية، عليها حبوب الخردل، عليها التوابل، ونقلبهم كويس جدا ما عدا الخل. الخل هقولكوا هنحطوه امتى. هنقلبهم على البارد الأول، وبعد كده نرفعهم على النار زي ما انتوا شايفين كده، ونفضل نقلب فيهم. هتلاقوا القوام معاكوا تقيل زي ما انتوا شايفين كده. انا زودت حوالي معلقتين كبار من المية السخنة لغاية ما وصل معايا للقوام دوت. واول ما بدأ يطلع فقاقيع من الجنب كده ويغلي، حطيت عليه نص كوباية الخل. انتوا ملاحظين هنا اللي هو خف بس هو هيتقل. انا اول ما قلبته شوية كده فضلت اخليه يغلي على النار شوية، بس ما تطولوش عليه على النار عشان ما يمررش معاكم برضو. بعد كده اخدته على الخلاط، بس انا ما نفعش معايا على الخلاط خالص، حطيته برضو في المطحنة تاني وفضلت اضرب فيه كويس جدا. لو تلاحظوا تلاقوا القوام تقيل معايا خالص. جبت برطمان كده يكون متعقم وحطيت فيه بقى الكمية اللي انا عملتها، عملت معايا حوالي برطمان اللي هو الربع كيلو الا ربع حتة صغيرة كده. عمل معايا البرطمان دوت. وعملنا المستردة بأسهل طريقة. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير، ولو اول مرة تشوفوني انا اسمي رحمة اشتركوا في قناتي، ان شاء الله اجيبكم فيديوهات جديدة، واشوفكم المرة الجاية على خير وبألف هنا.